لك براهمات. استشهد يا ابو استشهد. هو ومسلم جير القهوة شبتاني من حارة الموت. انا اجيت اخذك لبيت اختي دلال مشان توقفي جنبه. حياتك بمسلم عمي ابو حاتي. حياتك البي. والله ماني عرفان بمين بدي اعزي. مسلم لما بيسهرك ابراهيم، لما بيأدهم دربهم بجاء النبي محمد. آمين. صحيح طلع خالك أبو شهاب من الحارة. إيه طلع من الحارة وراح يطلب فزعة من أبو حسن. شلون طلع ومنين؟ والله ما بعرف، بس لما سألته قال لي بعدين بتعرف. الله ييسر له ويرجع لنا بأخبار طيبة يا رب. إن شاء الله إن شاء الله. مسلم استشهد. إيه يا بنتي، استشهد بالمعركة. أبو مالك كان رجال أبو ضاي وزقرته بن عالم وناس. والله بيعلم اني انا ردت لك يا عريس اليك من جوات قلبي، بس ربنا ما رد ولا رد لقضاء الله. عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم يا بنتي. هذا نصيبه يا بي وهذا نصيبك. نصيبه انه يكون فوق الجنة إن شاء الله بين الشهداء والصالحين والأنبياء. دعيله الله يرحمه. وانتي الله يعوضك أحسن منه. العمر إلك يا أبي. الله يسلم عمرك. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا بي ابن عمي طلع من الحارة بالسلامة. يا بي طلع بالسلامة الله يحميه. فوتي لعند أختك واسية الله يرضى عليك. حميدة يا بي حميدة، نزلي عاوزك. الله يرحمه مسلم، مات وهو خطيبك. بس دلال هالمسكينة شو بدها تساوي بحالها؟ اللي مات جوز أو ترملت على بكير. قومي أختي قومي، الله يرضى عليك البسي. خلينا نروح نقوم بالواجب لأنه أمك ما رح تقدر تروح. عم بقول الدفن بعد صلاة الظهر.
اللهم ارحم شهداءنا وتغمدهم بالمغفرة والرضوان. آمين. اللهم انزلهم بجناتك وأنت خير المنزلين. آمين. وعوضهم بفراديسك العليا يا رب العالمين. آمين. اللهم آتهم ما وعدت شهداءك الأبرار واجعل مقامهم في عليين هم وسائر المسلمين. اللهم آمين. آمين. طمني على اولادك، انا ما بقدر اترك اختك بهالحاله. لا سعاد خانم، انت امي روحي على بيتك وريحي حالك، انا بضل عندهم لانه انا متعوده على السهر. بعدين يا اختي خليني قدام ام ابراهيم، برك اعتازوا شي جماعه بالليل حرام. وحدي الله يا امي، وحدي الله، وحدي الله، لا حول ولا قوه الا بالله. يا امي يا حبيبتي قولي يا امي يا ابراهيم. عدلي استغفري ربك حبيبتي، هالحكي هذا ما بصير، هي إرادة الحق يا عيوني. لسه ما فرحت فيه، ما شفت إلا ولد يحمل اسمه واسم أبوه. لك يا حبيبتي إبراهيم هلأ صار بالجنة، والجنة للأبرار والصالحين والشهداء، ويا نيالو اللي بيروح الجنة، يا نيالو يا نيالو. ارضي بحكم رب العالمين يا حبيبتي. عن إذنك رايحة أفتح البحر. عم بيكذبوا علي أكيد. إبراهيم ما مات، إبراهيم عايش، أكيد حيرجع وأحضنه وضمه لصدري. يا إبراهيم وينك؟ وينك يا غالي؟ وينك؟
شلون دلال وام ابراهيم؟ دلال منيحه بس اضرب ما نامت لوش الصبح، وانا ما نمت وطمنت عليها. وام ابراهيم مولي علي على ام ابراهيم، ما غفلت عينها بنوب وهي طول الليل عم تحكي مع حالها، اكله همك وما ياتي على سعاد خانم، اكله همه والله. لفوت شق عليها لبين ما تفيق دلال. تفضلي. عتز Hey!